السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي لاباس؟ نتمنوا تكونوا كلكم بخير وعلى خير. عواشركم مباركه، الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا وباش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. اليوم مع معسله جديدة نقدم لكم الشباكيه، عنصر الاساسية في المائدة الرمضانية، بطريقة بسيطة وسهلة بدون قوة الدلك، بحال اللي كندير نعطيكم دائما فيديوهات سهلة وبسيطة ولذيذه في نفس الوقت. ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو باش تعمل فائدة الى عجبكم الفيديو. شوفوا القرمشه ومعسله ومعلكه لداخل هاد الشباكيه هادي، ولذا ما نقولش لكم تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. شوفوا كيفاش جات لداخل، وديك الساعة تعرفوا السر ديال هاد الشباكيه هادي. السلام عليكم. دابا غندوزو لمقادير الوصفة. عندنا هنايا كيلو ديال الدقيق الممتاز اللي غربلته مزيان. انا كندير امغاليطه بحال ديما، ضروري كديروا الدقيق الممتاز باش كتجيكم الحلوة زوينة هشيشه وكتجي لذيذة في نفس الوقت. عندي 180 غرام ديال الجنجلان اللي طحنته، ضروري كتغسلوه بلا ما نقول لكم كيفاش غديروا ليه، راه نتوما تبارك الله كلكم عارفين. اللي سحقته مزيان خضر. عندي 70 غرام ديال اللوز حتى هو اللي مطحون، مسحته حتى هو وطحنته بقشورو ما محمرش، وباقي غنطحنهم، باقي غنسخن فيهم شوية ونطحنهم باش يطحنوا ليا ويوليو يطلقوا الزيت ديالهم. عندي 90 مليلتر ديال الزيت المائدة ما يعادل الكاس ناقص واحد شوية. عندي 25 مليلتر او غرام ديال الزيت البلدية او ربع كاس. 125 غرام ديال الزبدة، انا درت بونه هنايا بغيتها تجيني مجعبه شباكيه، او بغيتو ديروا حيوانية ديروا حيوانية. عندي هنايا 15 غرام ديال القرفه اللي مطحونه ومغربله او ما يعادل معلقه كبيرة. بغيتو تزيدوا ديروا معلقه ونص ديروا معلقه ونص، انا درت غير معلقه، ديروا نتوما 20 غرام لا بغيتو. عندي هنايا 25 مليلتر او غرام ديال الخل او ربع كاس ديال العنبه. عندي هنايا الضامه ديال الزعفران، الزعفران الحر، ذوبوه في شوية ديال الخل او ما زهر اللي بغيتو، مع كيكون فيه حبيبات ضروري كندوبوه واحد شوية. عندي 13 غرام ديال النافع ما يعادل معلقه كبيرة ونص اللي مطحونه ومغربله هي وحبه حلاوة. درت انا خلطت شوية ديال عفوا شوية ديال النافع وشوية ديال حبه حلاوة. عندي نص باكية ديال الخميره الحلوة او معلقه صغيرة ممسوحة ديال خميره الحلوة. عندي شوية ديال الملحة، شوية ديال الملحة، ضروري الملحة في الشباكيه. هانتوما شحال هكايا ديال الملحة، تقريبا نص معلقه ديال الملحة باش كتجي بنينه. عندي هنايا بيضة بلديه، انا عندي بيضة بلديه هي اللي متوفرة، بغيتو ديروا الرومية ديروا الرومية. ونسيت ما ذكرت لكمش شوية ديال المسكه بلديه مدقوقه مع شوية ديال السكر واحد شوية شي نص معلقه. دابا غندوزو لطريقه التحضير. غنديرو كلشي في الغراف، راه الزبدة ذوبتها وزدت زدت واحد الكاس ديال الماء ديال العنبه ديال الماء زهر والماء مخلطين. انتم تبعوا معايا المراحل، راه الفيديو شارح نفسه. العجينة فاش دلكناها ودرناها طريفات، درناها ارتاحت واحد 5 دقائق، غير 5 دقائق، حيت العجينة رطبه وشاده راسها في نفس الوقت. غنسرحوها بحال هكايا، كنتنيوها بحال هاد الطريقة هادي. غنوريكم واحدة اخرى بحال هكايا، كنسرحوها بالطول واحد شوية بحال هكايا وكنتنيوها باش كتجينا مجعبه وفيها التوريق، كتجي الشباكيه شاربه العسل، كتجي هشيشه ومقرمشه في نفس الوقت. كنسرحوها بالمدلك من بعد ما ارتحت، قلت لكم واحد 5 دقائق كنسرحوها. انا déjà طيبت، انا déjà درت وطيبت، انا كنوريكم هاد باش تعرفوا كيفاش. الناس اللي ما كيعرفوش، كاين شي تبارك الله ما شاء الله كلشي كيعرف، اغلبية كيعرفوا الشباكيه كيفاش كتصايب، لكن غنوري الناس اللي ما عارفينش، مثلا المبتدئات. كنسرحوها، ضروري كتكون واحد شوية رقيقه، كتكون شوية رقيقه، ما كنديروهاش غليظة باش ما كتجيش معجنه. راه قستها بصبعي، ماشي مشكل، غتجي ما غتجيش في وسط الشباكيه. هاد الكرتونه هادي درت فيها 8 ديال السنتيمتر، درت فيها 8 بحال هكايا باش كتجي مقاده. انا درت هذيك الكرتونه، اللي بغى يدير غير عادي يدير عادي، انا درت هكايا باش كتجي كلها تقاده وحده وكتجي ساهله، ما تجيش وحده صغيرة وحده كبيرة وحده معوجه، كيجيو كلهم مقادين. كندير فيها ربعة ديال الشرطات، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، والخامسة كنقطع. هانتوما الطريقة كيفاش غنوري لكم دابا كيفاش غديروا ليها. بالنسبة لهاد الطريقة هذه كتجي ساهلة، غنوري لكم دابا بالتفصيل كيفاش غادي ديري ليها، غيتبعوا مزيان. كنصر نجرها واحد شويه، كنحلها باش ما كتجيش معجنه لداخل. شوفوا اللي بايته الشباكيه هذه بايته والاخرى كملتها. كنت خليت العجينة في الثلاجه، درتها بالليل وبقات شوية ديال العجينة خليتها حتى لغدا الصباح عاد كنكملها. هانتوما الطريقة، شوفوا مزيان. كنحلوها وكنحطوها صافي ونقرصوها في الجناب، الا كان شي زيادة كنحيدوه صافي، بكل بساطة ساهله، كتجي ساهله. شوفوا الطريقة. انا بنتي الصغيرة وريتها ليها دغيا، هزاتها في راسها دغيا بدات كتصاوبها، ما شاء الله ساهله ساهله، اي واحد يقدر يديرها. شوفوا ما غنديروش في الاولى، غنقلبناها، ما نديروش في الاولى اللي شاطت، نديروها في الثانية بحال هكايا ونجمع ليها الجنيبات، نقرصوهم مزيان باش ما تحلش لينا، باش كتجي ديك الفورمة ديالها مقاده. كنقلبوها وكنحلوها بحال بهاد الطريقة هذه، كنحلوها كنزيدو نجروها واحد شوية بحال هكايا، كنجروها وكنقرصوها في الجناب بحال هكايا صافي، وكنحيدو ليها الجنيبات وكنقادوها صافي. شوفوا كيفاش جات، كتجي كلها مقاده وكلها من داكشي الرفيع. غنوري لكم واحدة اخرى باش تعرفوها مزيان. كنبسط لكم باش اللي ما عمره ما دار الشباكيه يعرف يشبك. كندير جوج فوق جوج، كنقلبها وكتبقى وحيده شايطه، واحد الشريط شايط كنديروه في الثانية ماشي في الاولى. انا قعدت لي هذاك الجنب باش تعرفوا كيفاش كنقرصوها مزيان. شوفوا راه كتحل، خاص ضروري تقرصوها مزيان تتجمع لكم. شتي كنديروها بحال هكايا، ها هما ها هي. شوفوا كنجرها، كنجر ليها دوك الجنيبات مزيان وكنقرص ليها الجوانب، الا كان شي زيادة كنحيدو، الا ما كانش زيادة بلاش. بحال هادي ما فيهاش زيادة بزاف، جات زوينة. غنبدا نقلي هنايا، انا كنوري لكم الطريقة. انا déjà طيبت شوية وعسلتو، ودابا كنطيب هذيك اللي كانت بايته، اللي بايته حسن، جات حسن من هذيك اللي درتها في نفس النهار. ضروري الشباكيه كديروها بالنهار وكتقليوها في الليل، او كديروها من الاحسن كديروها. بالليل وكتخليوها تبات حتى لغدا عاد كتقليوها. ما كتغطيوها ما حتى حاجة، كتخليوها في الطاوه، كتحطوها في واحد البلاصة اللي تكون شوية مهويه وكتخليوها تنشف. ضروري كتنشف، كتجي احسن، كتجي هشيشه وكتجي شاده la forme ديالها، كتجي احسن من هذيك ديال اللي كديرها في ساعتها. هذه نصيحة وخذوها بعين الاعتبار. ملي كنلقاو، هانتوما شوفوا هذه تعسلات، شتي كي جات من الداخل، جات شاربه العسل، كتجي غزاله هاد الشباكيه. ها هي تحمرات، ما تخليوهاش تحمر بزاف باش ما كتحرقش لكم، حيت باقي غتاخذ اللون في العسل. فاش كدير في العسل كتاخذ اللون. ملي كتلقاو الزيت سخنات كتطفيو العافية، كتخليوها حتى كتدفى شوية عاود كتشعلوا عليها باش ما كتحرقش لكم، حيت هذيك الزيت الا سخنات بزاف هذيك الشباكيه اللي كتحطوا فيها واخا كتنقصوا العافية كتحرق لكم. انا كنحمر دابا هاد الجنجلان اللي غندير من فوق الشباكيه، كنحمرو غير في الكوكوط كيجي حسن. شوفوا الشباكيه كي جات غزاله هشيشه ولذيذه لذيذه، جات من داك الرفيع. شوفوا كيفاش مجعبه لداخل ومعلكه. ونسيت ما قلت لكمش، هزات ليا، زدت كاس ديال الماء ومخلط مع مزهر اللي هزات ليا ديك العجينة كلها، حيت فيها القوام كثيرة مع ديك الجنجلان وهذا واللوز اللي ولا praliné طلق الليدام، جات من داك الرفيع. العجينة جات رطبه، جات شاده راسها في نفس الوقت. وما تنساوش تابوناو عندي وديروا j'aime وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو وشوية ديال التفاعل باش نعطيكم الجديد. والى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله.